راح اشوفكم ابطال صغار متحدين كل الظروف. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ تعالوا هنا، تعالوا تعالوا تعالوا. وهذولي الابطال اللي يبيعون مي. اول شيء السلام عليكم. عليكم السلام. انت بالذات اريدك تقول لي شلونك. الحمد لله. انتم ليش واقفين كلكم تبيعون سويه؟ احنا من هناك ازدحام، نص هناك ونص هناك، ومن يروح الازدحام كنا هنا نبيع. زين هسه انتم هنا قرايب لو شنو؟ لا، احنا كنا اصدقاء وكل واحد يشتغل لاهله. انتم يا صف؟ انا خامس. وانت؟ اول. كل واحد من يمكم ايش قد بايع؟ 3000. 3.5. 3000. 2000. 3 الا 4. هاي شنو هاي؟ هسه لا هي 3 ولا هي 2500. او للاسف بنص التصوير المايك وقع وطاكم عمره، بس هنا سالتهم سؤال: شنو حلمك من تكبر؟ فتح مشروع. ضابط. هم ضابط. وانت؟ مطعم خاص بي. شنو رايكم نوزع مي سويه؟ اي. كم بطل عندك؟ 8. يعني 2000، روح وزعهم. انت كم بطل عندك؟ 12 بطل يعني 2.5، روح وزعهم. انت كم بطل عندك؟ 4. روح وزعهم، روح وزعهم. وانطلقوا الشباب يوزعون، وما شاء الله بدقائق خلصوا. مرات 11 واحد. روح وزعهم كلهم. ثواب ثواب خالد ثواب. روحوا جيبوا بعد، وهالمرة بيعوا لا توزعون. هنا حاسبتهم ونصحتهم انه يبقون سويه، وكانوا حيل فرحانين. ما الله، bye bye.